هذه قصيدة أخرى في نفس الموضوع للسيد محمد الأمين الخليل. يا أيها الندب أحمد سالم اللبيق أخو المزايا الجسيمات الحيا الغدق، أنت المعد لما نلقاه من نكد ومن مضاضة ما حرق به شريق، من قومه نسقوا المجد الصميم له ولم تزل نسقا يا حبذا النسق، قوم كرام إذا ما فخروا أو قرعوا أو سبقوا واكرم بأولهم أكرم بآخرهم أكرم بمن سبقوا منهم ومن لاحقوا. لم يطمع الناس في المجد الذي حرزوا عنهم ولم تهديهم يوما له الطرق، ما يرى مثل أبناء ذي السباع جدا ولا ذكاء ولا حزما به اعتنقوا، أبناؤه اتفقوا كلا على خلق يا حبذا ما عليه الكل يتفق، سادوا وساسوا عباد الله قاطبة وسد من صيتهم فوق الورى الأفق، لا سيما من نمو للحاج أحمد من قرب يرى في سماء المجد يعتلق، ياوي إلى ذروة المجد التليد كما تاوي إلى الشرفات الفارق الأنق، شهم تروقك يوم الروع نجدته عند الطعان إذا ما احمرت الحدق، من معشر صبور عند اللقاء وقر يوم الحفاظ إذا ما ضربوا محقوا، لا يختشون من الأعداء قط ولم يكسبهم البخل في دنياهم الملق، من نبعة من رسول الله نبعتها عن الثقات وفي أنقالهم صدقوا، والنقل عن 5 من واحد فطن يكفي إذا كان ذا ممن به نذيق، لا سيما عن فئات ينقلون لذا والحال يشهد والأفعال والخلق، صلى الإله على الهادي وشيعته ما دامت الشمس إلى الآفاق والشفق.